شوف الجزائريين، والله ما عندكم فين تشدوا المغرب، لا تنظيميا كاس افريقيا، لا من الترحيب، لا من يعني سياسيا، كلشي والله ما عندكم فين تشدوا المغرب. دوك البروباغندا الفقيرة يعني اللي كديروها، اللي كيديرها الاعلام ديالكم باش يبين زعما يقول للشعب الجزائري شوفوا حنا داكشي علاش كنديروا مع الشعب المغربي هكا، وكنديروا معاهم داكشي علاش سدينا. والله ما عندكم فين تشدوا المغرب. ما يجيش شي واحد يقول لي لا سجنتو البوال، ما البوال، هذيك الكلمة كاع تنحشم نقولها، لان قبل ما تجي خويا راك انت عارف بلي راه المغرب حاط الشروط وحاط القوانين ديال هذه البطولة هذه، ومن بينهم اللي كتدخل الملعب كانوا دايرين تما جوج شاشات، وكانوا تيدوزو تما القانون، داكشي اللي عليك وداكشي اللي ما خاصكش ديرو، وهادشي كنشوفوه مباشرة. من بين هادشي اللي ما خاصكش دير، القانون راه واضح وباين. انت مشيتي لواحد البلد يعني غادي تفرج في المنتخب ديالك، خاصك تحترم راسك. واي واحد هنا كيخرج كيبرر قلة التربية، هادشي راه كتبين بلي انك ما مربيش. وانا شخصيا الا كان شي مغربي مشى لشي دولة ودار شي حاجة ماشي تلهيه، ما غاديش ندافع عليه، لان القانون باين وواضح، وديك البلاد اللي غنمشي ليها خاصني نحترمها. الا كنتم مولفين تبولوا في الزريبه ديالكم، يعني تبول فيما كنتي في الدار وتبول في حوايجكم، واخا تكون درتيها بالعاني، لان ما خاصكش تصور راسك. حنا عندنا يعني المؤثرين عندهم الملايين كيتبعوهم ودخلوا للحبس بسبب هذا الشيء، بسبب قلة التربية، وما غاديش ندافعوا عليهم لان نقولوا هذا صغير وهذا كبير. راه عندنا الاولاد عندهم 5 سنين والله ما يدير هاد الافعال هادو اللي كيديرهم الناس اللي ما مربينش. نمشيو نفوتوا هاد الموضوع هذا، نشوفوا الا كنتو غادي تجيو باش يعني تقولوا علينا المغرب ظلمنا وداروا فعل، حنا راه عارفينكم كتبكيو وتشكيو، يعني هذا الشيء مولفينو فيكم. نتوما خسرتوا في النسخة اللي فات في الكوت ديفوار، والمؤثرين ديالكم مشاو كيصوروا كيقولوا شعب فقير شعب كذا. اش دخلكم في هاد الامور هادو؟ نتوما جايين تفرجوا، حتى انكم بعض المؤثرين ديك البقرة الضاحكه اللي مشات كتصور وكتستهزئ بالشعب الكوت ديفواري، شدوها ولاحوها خرجوها لبرا البلاد، لانكم راه شعب كتبينوا للعالم انكم ما مربينش. هذا هو المشكل. حاشا الناس اللي مربيين في الجزائر، ما كنعممش على كل شيء، ولكن راه الاغلبية فيكم راه هادشي اللي كيدير. والمشكل انكم الاعلام ديالكم كيشحنكم. الا مشيتي لواحد البلاد خاصك تحترمها. راه الناس دايرين يعني المراحيض في الشارع على قبل ما يبولش الانسان في الشارع. واش انت كتجيب لي الخنز ديالك يبول هذا في الشارع، يبول هذا في ال terrain، يبول هذا في المطار؟ واش حنا في الزريبه ولا كيفاش؟ ثاني حاجة، الا بغيتو نرجعوا نقولوا لا المغرب وكذا، بغيتو تبينوا زعما بلي المغرب ظلمكم، نرجعوا شوية للور، نرجعوا شوية للشان اللي نظمتوه في الجزائر، ملي خرجتوا ال terrain كامل الجمهور تاع اللي كاين في ال terrain وكيقول المروكي عطوا له البنان، المروكي حيوان، هذه ما غنساهاش. وملي ضربتوا اللاعبين باقيين شباب 17 سنة وضربتوهم، واحد الصحفي في الندوة الصحفية كيقول للمدرب مغربي، مدرب منتخب مغربي، كيقول ليه بهذه العبارة: ماذا بينا تخرجوا لينا من الملعب، وكيعاودها شي 3 ولا 4 المرات. وراه عندي فيديوهات وكلشي في اليوتيوب. غير الا كنتو نتوما ما مربينش وما تبغيوش يعني تهضروا على الحق، وعزيز عليكم الفتنة وعزيز عليكم الخبث، فربي كيجازيكم، اقسم بالله الا ربي غادي يجازيكم، وكيجازيكم حاليا، لانكم نتوما ما كتبغوش الحق، وما يعني والناس يعني فيكم الخبث. ودوك الشباب اللي قتلتو في البحر، جوج شباب كانوا غاديين ب jet-ski وكيعوموا عادي، ممكن دخلوا عن طريق الخطا، ممكن ما عرفتش، ولكن ما توصلش بكم الدرجة باش تضربوهم بالقرطاس وتقتلوهم. حنا الا كنا سجلنا واحد بوال ما مربيش، هذا خاصو غيتربى، خاصو واحد 3 شهور ولا 6 شهور تاع الحبس غيتربى، وغادي يعرف بلي راه الدول الاخرى راه عندهم القوانين ديالهم خاصك تحترمهم. ولكن ما نقتلوش شي واحد نضربوه بالرصاص، وما نخرجوش نضربوه في الاعراض تاع المراة الجزائرية كما درتو نتوما في القنوات الرسمية ديالكم في شهر رمضان. حنا هادشي راه ما كنساوش، كلشي موثق وكلشي في اليوتيوب. دخل دير غير كتب غير اللي بغيتي تجبدو، كتبو في اليوتيوب راه غيطلع لك. ايها الجزائري اللي كتدعي انك المغرب ظلماك ودار ليك وفعل لك، ورجعوا حتى النسخة اللي قبل في الكوت ديفوار نفس الشيء درتوه، غلبتكم موريتانيا سبيتو المغرب وبوركينا فاسو، خرجتوا لا نتوما كتوكلوا بوركينا فاسو، لا نتوما كتوكلوا موريتانيا، لا المروك، لا القشع. هادشي راه مولفين فيكم، والاعلام ديالكم كيشحنكم، لانكم اصلا نتوما داخلين المباراة راسكم دايرين. ايوا تهلا ودير مضلا، ما تجيش دير عليا داك الشيء ديالك قلة التربية وتجي عندي لبلادي وتلعب عليا بلي راك غير كتضحك. بغيتي تضحك سير لبلادك، بغيتي تبول سير لبلادك. حنا راه دايرين مراحيض في الشارع ودايرين مراحيض في الملاعب ودايرين في المطارات. بغيتي تحترم راسك وتحترم بلادك، راه هذه كتعطيها الصورة تاع بلادك وكتبين بلي راه انكم شعب. ما نقدرش نقول هاد الهضرة هذه، ما بغيتش نعمم، ولكن انكم ما مربيينش الصراحة بهاد العباره. لان الا لقيتيني انا كندافع على واحد ما مربيش، عرفني حتى انا ما مربيش. ولكن نتوما ملي كتخرجوا دابا كتدافعوا على واحد كتقولوا باقي صغير، الا كان شي واحد اخويا باقي صغير وعنده 20 سنة وعنده moustache، راه عندنا حنا الدراري 5 سنين، ما يجبدليكش هاد الهضرة هادو، ما يصورش راسو كيمشي للمرحاض وكيقضي حاجته وكيخرج. هادي راه قلة الاحترام وقلة التربية اللي فيكم. يلا تهلاو دير الله.